هلا والله شباب، اكو بعض الناس ما يعرفون يسوون room اللي هي معركة ودية بينك وبين صاحبك. اول شي تضغطون على الايقونة مالت الخرائط، بعدين راح تشوفون كلمة فوق مكتوب عليها غرفة، نضغط عليها، بعدين تضغطون على كلمة انشاء غرفة. اول خانة اللي هي اذا تحب تكتب اسم ال room، مثلا عندك اسم خاص، انا راح اكتب مثلا قصي. وهنا اذا حبيت مثلا تكتب رمز لل room، انا راح اكتب 00. واخر شي نضغط انشاء غرفة، وبهاي الطريقة نكون سوينا room. اكو كلمة بالزاوية مكتوب دعوة صديق، نضغط عليها وتختار الصديق اللي تريد تلعب وياه ال room او الغرفة. ورا ما يدخل صديقك تضغط على كلمة بدء الاستعداد، وورا 15 ثانية راح يبدأ ال room. وبنهاية الفيديو إذا استفادت شي أتمنى تخلينا like واشتراك وتفعيل للجرس.